وفيها واحد البلاطو تاع البيتزا هكذا و solde، كان يدير 110,000 جمله، رايحين نسولديوه inox madame. Plateau تاع بيتزا inox، هي بلاطو تاع بيتزا inox 3 pièces. منير زوج ب 35، زوج ب 35. بسم الله يا ربي العزيز، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. يا وصلوا على نبيكم يفرح بكم عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم. راحتك راحتك في الافتتاح تاع المحل تلقاش منين غير الشيكولا، غير الشيكولاته. ايه راحت لك هي وحدك الشرف، راحت لك غير الشواك. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. الموس صاي فرغت، اعطيني تشوف ال plat تاع البيتزا هذاك، تشوف تفتحوا لنا منا حمودي. اروحوا تشوفوا plat تاع البيتزا، الله يبارك. هاي بسم الله ما شاء الله و solde، كان يدير 110,000 3 pièces. لميمه لميمه اختي ارواحي لي من دقيقة برك بيحط لي هذوك مرك كسلم. شوف مني يا حمودي، روح روح افتح لي الكواغط كيما راهما وجبد لي حبه حبه حبه، في حجم كبير، حجم متوسط، وحجم صغير. 85 في 3 pièces راح نديروا له مدام 85,000. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. Voilà والله يبارك. Plat تاع بيتزا هذا حجم كبير، اما هذا واحد وهذا زوج. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. صحيت يا حمودي، سكرت لنا الباب يا حمودي. ها بابني مسكر. هذا زوج خالتي، احكي تشوفي هكذا، وهذا ثلاثة. ها تاع بيتزا خالتي، طيبوا في ال four، طيبيه في ال inox. الله يبارك. السعر تاعو خالتي ملي كان يدير 110,000 جملة خالتي، اليوم راهم ثلاث قطع ب 85,000 فقط. يطيبوا هي تاع بيتزا اختي العزيزة. ها والله يبارك، 3 pièces كيما هكذا ب 85,000. روحي كي رابحه مدام. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. حموديه 85,000 3 pièces. جات توالك اعطيها الساشيه دوك يعطيكم واحد واحد خالتي، صبرونا دوك يعطيكم واحد واحد. الله يبارك، كثروا لنا les commentaires وال partage، كثروا لنا les commentaires وال partage. يلا خالي فتح، فرغت لنا الكراطه من ثم ولا مازال؟ راني جاي راني جاي راني جاي راني جاي راني جاي. خاوتنا بسم الله ما شاء الله، رانا وفر كيما وعدناكم، كيما وعدناكم رانا وفينا بالوعد. روحي منا خالتي، سلكي منا، سلكي دوك يعطيك الساشيه منا خالتي، سلكي منا لميمه. كيما وعدناكم خاوتنا رانا عند الوعد تاعنا، جبنا لكم منها quantité كبيرة الله يبارك. وجماعه 100,000 راهم البارح حاروا وقال لك واش كاين مر لك ماين. هاي الله يبارك. شكون اللي تحوس على الديكور؟ شكون اللي جابوا له 100,000؟ بسم الله. شكون اللي جابوا له 100,000 وجاو خاوتنا؟ الديكور 3 pièces خاوتنا، كما وعدناكم قلنا لكم باذن الله تعالى بالسبت ان شاء الله رانا نجيب لكم. السلام، صباح الخير عزيز، لاباس بخير. كاين في ال carré وكاين في هذه السداسيه مدام. الالوان راهي فيها كحلة وبيضاء الاكثرية، كثرت لكم la couleur مليح خلاص خاوتنا. جبنا لكم بسم الله ما شاء الله، راهي كاينه الله يبارك 250 حبه، 200 كاينه العزيز. ها براي تعاوني باك طلع جبد هاي من هي، خاطرش حنا الدراري مازالوا ما جاوش الكل، رانا ناقصين les joueurs، رانا نلعبوا غير بربعه برك، مازال يخصونا ثلاثة. نعطيك الصحة خويا العزيز. المهم دوك نعطيكم دقيقة برك، دقيقة واحدة برك، دوك نعطيكم خالتي زوج، دوك نعطيكم زوج العزيز. كثر خيرك وسامحيني اختي طولت عليك. زي ما الفوقانيه بيضة، ارواح منير تشوف سربي لهم من ارواح تدي هذه خالتي كيما هذه بيضة منير، كيما هذه هي بيضة. هاي هنا هاي هنا هاي هنا، جبد لها هذه برك. خاوتنا الديكور تاع 100,000 خاوتنا راه متوفر الله يبارك ب la quantité، راه كاينه quantité كبيرة. مرحبا بالجميع. المهم هذوك دوك نعطيكم، هذوك دوك نعاود نرجع لكم، دوك نعطيكم نسرك عليكم خالتي دقيقة باك نلونسيو السلعة اللي جبناها جديدة برك باه ما تصراناش التخربيشه. جبنا الشيتات كيف ما جبناش، هاتي تشوف الكرتونه من ثم تشوف هذا فرغ كلش فتح منا. نحي لي شوف تاع الدبيش هذيك، نحي يطول باجي حتى واحد الساعة باجي، نحيها نحيها طو نحيها فتحها نحيها باه نفرغوا كلش. هاك المقص، بدا لي بالمقص الله يبارك. ها خاوتنا ها هو المقص تاع 10,000، ها المقص تاع 10,000 خاوتنا راه متوفر بقوة الله يبارك بسم الله ما شاء الله. هزي لي تشوفي كارطونه من ثم، هزي فتح. ها اصبر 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 نعطيكم مدامه. نحي نحي نحي، ها ديرها في الكرتون هنا برك الساشيات. المقص تاع 10,000. راني جاي راني جاي راني جاي، ريح كيما راه قولوا ما تحركش خالتي العزيزة. اصبرني تشوفي دقيقة هكذا. فتح نحي لي تشوفي كارطون، نحي نحي كارطون من ثم، نحي طوله طيشي من هي طيشي من هي. Voilà خاوتنا 10,000. هزي هزي من ثم يطيح هزي. ها المقص تاع 10,000 خاوتنا، la quantité راهي كاينه. فرغ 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 10,000. 10000 madame، prix والله ما تلقيه في الجزائر كامله. ها 10000، ها بالوحدة وحده، اعطيهم وحده وحده، شني بالزوج وثلاثه، واحدة واحده، واحدة واحده، بان شكون يديو خالتي، ماشي نجي تدي انت ربعه واللي وراك ما تديش. اعطيها برك زوج حبات maximum، زوج حبات ما تزيدش. روح هاك نحي لي، شوفي الكارطون من ثم، نحي شوفي، نحي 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 نحي، تشوف من ثم، نحي هاكي، طيشي مني طيشي مني خالتي طيشي. إيه قصتك، سامحيني سامحيني قصتك. خوتنا 10000 10000 10000، trois pièces ب 10000، وهذه ب 10000. جبنا لكم خاوجنا quantité، اليوم عندنا السبت الغاشي، راكم على بالكم. ماشي تاع سنين تعودي ديريها في، اي والله ما تخلعينيش تاعنا معنا. Attention attention، اي والله ثاني، اي ماشي تاع سنين تعودي تحطيها تاع سنين، اي والله. خاوتنا 10000 منا ثاني خاوتنا، الموس الامورات هذو رانا فرغناكم، la quantité راه كاينه، بسم الله ما شاء الله. زيد واش ما فرغناش، زيد شوف لي بابا عزيز واش ما فرغناش. تاع الدبشه خاوتنا انا دوك تجي، تاع الدبشه تاع 20000 اي دوك تجي خاوتنا، منها quantité كاينه بربي ان شاء الله. هذا واش نقدروا نقول لكم خاوتي، مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماشي على بالي فرغوها بالخميس في الليل اقرا، قلت لك خير وخمير، يا كل يوم خير وخمير عند عمكم بوزيد، عند عمكم بوزيد هنا نهبلكم عام السنه، عام السنة نهبلكم هكذا، ترقدوا بيا تنوضوا بيا، ما ترقدوا ما تنوضوا، ما نخليكم ترقدوا ما ترقدوا بربي ان شاء الله. 85 في trois pièces هذاك مدام، اي حاجة تعجبك منا ب 10000 هكذا، اي حاجة تعجبك منا ب 10000 هكذا، ما يرقد ما يخلي الناس ترقد، والله غير عدوا في الدار يعيطوا لي هكذا، ما ترقد ما تخلي الناس ترقد، زيد في الدار عدوا يعيطوا لي هكذا، هزوا لي العيطه، هزوا لي العيطه، قالوا لي ما ترقد ما تخلي الناس ترقد. صباح الخير، معاك وكالة نوبة عنابة، نوبة عنابة، نهار السبت نكون عندك. مرحبا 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 ناس عنابة، خاوتنا ناس عنابة اللي راهم يشاهدوا فينا، اللي راهم يتفرجوا فينا، نهار السبت ان شاء الله، السبت ان شاء الله اللي يحب يتواصل مع نوبة، وكالة نوبة عنابة، يتواصل معها خاوتنا نهار السبت ان شاء الله. راهي عندها زوج تويوتات جايين توانا لهنا باذن الله، زوج تويوتا هكذا بالسبت ان شاء الله. اللي حاب يتواصل مع خاوتنا يزور المحل، يزورنا خاوتي، مرحبا بكم هكذا، الله يبارك. نهار السبت ان شاء الله راهي فيها قلت لك زوج تويوتات ولا ثلاثة باذن الله تعالى. اللي حبوا يتواصلوا مع خاوتنا مع الوكالة تاع نوبه عنابه، يروح يتفضل توالها باش تسجلوا وتماركيه، تجيبوا العدة بربي ان شاء الله يعمر دارو باطل بلاش عند عمكم بوزيد، تعمروا داركم باطل بلاش. قال لكم مرحبا بناس عنابه الطيبين، bien sûr مرحبا، ومرحبا بخالي صابر، خالي صابر، تحياتنا تحياتنا. وروح la part تاعك يتسنى فيك عمي يوسف، la part تاعك راه يتسنى فيك، sinon دوك نحرش عليها حمودي. اروحوا نهبطوا الديكور، ولا خليه ثم ديكور، خلينا نبيعوه من الفوق قبل، خلي افرز لي البلاصة باك نبيعوه من ثم، تهبطوا ما والو. حمود افتح لي latéral كون تصيب لحقتها صابر، افتح لي منا latéral صابر بين نبيعوه منا باك من latéral، خاطرش منا يبقى مخلطه فيها السداسي وفيها الاخر. شوف ترى لحقتها، دز لهيه دز لهيه. الله يبارك الله يبارك خاوتنا، مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لهيه لهيه صابر، دز لهيه السيلان السيلان، دز لهيه، ما يتفتحش مسكر منا، خلي خلي يا صابر خلي، ما يتحلش عمي منا مسكر، روح هي بركة وباروك، ربي يحفظك بابا عزيزي. ها الله يبارك خاوتنا، هاي السداسيه الله يبارك، الالوان كما وعدناكم رانا جبناكم غير في اللون الاكحل والابيض فقط، اللون اكحل وابيض فقط. في ال carré ثاني كيف كيف راهي فيها الاكحل والابيض خاوتنا. ال quantité بسم الله ما شاء الله كيما راكم تشاهدوا خاوتي، تحطيم الاسعار راكم تعرفوا، يجيب لكم ال quantité له باه الناس الكل تدي، باه الناس الكل تدي والناس الكل تستفاد ان شاء الله، والناس الكل تعمر ديارها. هذا ب 100000 خاوتنا، صدقوني غير بعته ب 165 لهنا في المحل، عندها العام اللي فات ب 165 ب la chaîne. هذا الله يبارك اليوم راهو ب 100000 فقط. ال quantité خاوتنا راهي كاينه la quantité. هذا كون البارح درت له live وقلت لهم باللي راهو كاين متوفر، صدقوني ما تلحقوا بهم ندير له live كيما هكذا. اني البارح قلت لهم غير وجدوا 100000، او كاين اللي فاق لها. كاين اللي فاق راه على بالو باللي نهضر على هذه، وكاين اللي قاعد يخمم يقول لك واش 100,000 تاع واه، او كاين اللي فاق لها وجا صباح الداو تاعهم، وكاين اللي مسكين لا غالب ما فهمش الكود. كاين اللي يفهم الكود وكاين اللي ما يفهمش هكذا. المهم خاوتنا مرحبا بكم، السلام عليكم. كسرودة صنع ويلك يا عمري، ذيك الابتسامة يا وتهبل تهبل تهبل. بسم الله ما شاء الله عليك بنتي، بسم الله ما شاء الله عليك، بسم الله ما شاء الله عليك. التوصيل راه ما عندناش خاوتنا، اللي راهم يسقسيو على التوصيل راهو ما عندناش التوصيل اطلاقا خاوتي. البيع راهو في المحل فقط، البيع راهو في المحل فقط خاوتنا. نزيدو نجيوكم لهنا واش فرغناكم امبارح في الليل. هنا ال rose خاوتي راهي متوفرة، اجبد لهم تشوف هاي ال rose بال gris خاوتي، راني جبت لكم امبارح تقريبا كل rose بال gris. صابره راني جبت ال rose بال gris اللي وصاوك عليها. منير روح جبد لي حبه، روح جبد لي حبه نشوفوا اللون تاعها. 150 فقط خاوتنا، فيها les bols 6 ومعها ال soupière خاوتنا، راهي تسربيه برك كيما نقولوها ال service تاع طابله. ها 8 قطع voilà، الله يبارك بسم الله ما شاء الله. شوفوا خاوتنا، شوفوا الله يبارك كي دايرة، الله يبارك روعه. هذا ال bol تاع الشربه تاعها، شوفوا la finition تاعها، ال soupière تاعها راهي تحتها. ها هذه ال rose بال gris، هذه هي الاحسن لون الله يبارك، راني جبت لكم منها كامل، هذه كل كامل rose بال gris خاوتي. ها rose بال gris، rose بال gris. المهم خاوتنا اللي وصاو عليها واللي وصاو عليها راهي كاينه متوفرة بقوة. مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.